مرحبا يا أولاد، كيف كان؟ شو الأخبار؟ اليوم في تحدي مع بلقيس وميرا وإسلام. التحدي هو على الشكل التالي: إنه بلقيس تبرك على الكرسي الصغيرة وتغمض عيونها، وبعد ما تغمض عيونها يا إسلام يا ميرا بدها تنكشها نكشة صغيرة على راسها، وهي تعرف مين اللي نكشها. وإذا حزرت الثاني رح يبرك مكانه. مستعدين يا أولاد؟ مستعدين. قولوا لنا حطوا like، حطوا like واشتراك واشتراك. وفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. يلا تحدياتنا ما بتخلص، صح يا أولاد؟ صح. يلا غمضي عيونك بلقيس، خلي وحدة من بيناتكم تدقرها. لا. يلا. أنا صوت حدا بيقول أنا. على السريع. اسلام. غلط غلط، يلا. تضحكوا عليكي من غير ما تطالعوا اصوات. يلا مين؟ اسلام. اسلام، صح، بركي مكانها اسلام. أنا اللي أسوي. تمام. ميرا. لا غلط، خليكي. أنا اللي أسأل. تمام. لا ما بدي ما بدي ما بدي. مين؟ بلقيس. لا غلط. يلا. ما بصير طلع. ما بصير تطلعي. بلقيس. لا غلط، يعني ما عم تحزري. ميرا. غمضي عيونك، ما بصير. مين؟ ميرا. غلط. غلط. ميرا. صح. صح، يلا بركي، غمضي عيونك ميرا. يلا اسلام. إيه؟ لا واحدة واحدة. وحدة، ما بصير اثنين. ضربة ضربة. نكشة صغيرة. مين؟ بلقيس. صح. يلا. كنت عارفة ما حدا بشد شعري غير بلقيس. ميرا. ميرا، مزبوط. غيرها كمان بشد ميرا. شعري. نكشة صغيرة يا أولاد، ما بصير هيك تساووا لأنه أنتم بتعرفوا بعدين. هيك. نكشة صغيرة. أبوها نكشة صغيرة. يلا خلص بطلنا هذا اللعبة. ليه؟ نلعب غيرها. مستعدين؟ مستعدين. قولوا لنا حطوا like، قولوا لنا حطوا like واشتراك. like. ليش ما عم تحطوا like؟ لا حطوا like، حطوا like فورا، اشتركوا بالقناة. حطوا لنا like. يلا. مشان نبلش. أول شي بدنا نبلش ببلقيس. حط الكرسي بالنص. حطوا لنا like مشان نبلشكم أحلى فيديوهات. حط الكرسي بالنص، رجعي لورا، رجعية كمان كمان بالنص بين الكرسيتين. ميرا بركي مكانك، مكانك هنيك. بلقيس بركي انت على هاي الكرسي. بدي العبكم لعبة، بعطيكم حرف وانتو بتقولوا اسم بنت بهذا الحرف. لا خلص خلص. ويلي بيعرف له جائزة. الجائزة هي مصاري. 200 ليرة لمدة 200. تحزروا 3 مرات. اللي بتحزر 3 مرات إلها 200 ليرة. تمام. لا موافقين؟ 5 مرات، 5 5 5. طيب 5 مرات. يلا بركوا. أول حرف رح تعطوني اسم بنت. أول حرف هو خ. بنت. مو بنت. 5 بنت. اسمها للبنت، أول حرف من اسمها خ. يلا. خمرة. خمرة؟ لا ما بصير. أسيل. خمشة. أسيل. خمشة؟ في بنت اسمها خمشة؟ أسيل. أول حرف من الاسم خ. طيب أنا رح أقول لكم إياه مشان نبلش اللعبة، تعرفوا شلون قواعدها. لك أنا لسه ما يعني مثلا خديجة، مثلا خولة. okay. هيك فهمتوا؟ طيب مستعدين؟ مستعدين. جاهزين؟ جاهزين. يلا ready. حرف الميم. ميمي. ميمي. لا مو ميمي، غيره. مريم. صح. 1 لبلقيس. يلا الحرف الثاني. ف. في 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 فيل فريلة. لا لا ما في في. خالة خديجة. حرف الفاء. أسيل. لا لا لا. آيلة. لا، حرف الفاء، الفاء أول حرف الفاء. فا فيل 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 بس بنت. شو قبل شوي قلتي مريم؟ هلا بحرف الفاء. مية. يلا عجزتوا؟ مريم. إذا قلتوا رح تروح النقطة يلي كسبتيها. لا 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 لا. فشتة. مريم. أنا حرف الفاء. طب راح أسهل عليكم. ميرا. فين؟ منشان تحزروا. فين فين؟ فاطمة فاطمة فاطمة. 1-1 ميرا لحد الآن. بلقيس إسلام 0. يلا الحرف الثاني عين. عين عيني بابا. علياء علياء. صح. صار 2 لميرا. يلا الحرف الثاني اللي بعده يعني وا. واوا واوا. اسم بنت واوا. وين وين وين؟ خالة فاطمة. وين؟ ولا مزبوط. يا الله يا اسلام حزرت. 1 لاسلام، 1 لبلقيس، 1 لميرا. 2 لميرا. 2 مزبوط، 2 لميرا. يلا الحرف اللي بعده ع. علياء. لا غيره قبل شوي قلنا. لا علاء. بنت. لا ها فاطمة. عائشة. صح. يا طلعت. بس صف أولى، صف أولى لميرا، لأنه صار 3 نقط، ضل نقطتين. يلا 3 ب1 ب1. حرف خدي. استني أنا بعطيك الحرف. ميم. خالة اسمع. حرف الميم. ميمي. لا مو ميمي، هذا ميمي مو اسم. ميم فاطمة. ميم ميم. شلون قبل شوي قلتي مريم؟ أسيل. مريم. أوله حرف الميم ما بصير يعني. ماريا. ماريا. مين قال؟ انت اللي هي. ماريا. أنا لا، أنا لا. خالة أنت سمعت، عيد الفيديو. اسلام مين قال؟ أنا. لا من لا، ميرا. ميرا. لا ميرا. يا جماعة اكتبوا لنا مين اللي قال. ميرا. ميرا، ميرا على اسمك هذا حرف الميم صح. صار 4 نقاط. 4 نقط لميرا. وانت كم نقطة بلقيس؟ نقطة. يلا ضل لها نقطة بتربح ال200 ميرا. طيب حرف الألف. أليف. أليف صح، أليف. لا مزبوط قالت قبلك. صار نقطتين لأسلام. أليف. أليف. طيب تعي وين رايحة؟ بدي أوصل التحدي. بدك تنسحبي؟ ما بصير تنسحبي. طيب ليه؟ يلا هلا عنا حرف النون. نون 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 نون. قالت قبلك. بركوا بركوا. لا لا، هي قالت، هي قالت، اسلام قالت. صار 3 نقط. هي ما قالت نور وانا قلت نور. صار 3 نقط لاسلام ونقطة واحدة لبلقيس. 4 نقط. و4 نقط لميرا. حرف بدي اصعبه هلا. هالمرة اللي اربح انا انا انا. حرف الشين. سيلة. شا. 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 شامة. شامة. لا ما في هيك اسم. خديجة. لا، حرف الشين. شين. شين. طيب رح احكيه انا بس من غير ما اطالع الصوت وانتم رح تحزروه. تمام. ماشي، رح اساعدكم يعني. شامة. شامة. لا. شامة. لا. شامة. شامة. سما. بالشا، بالشا. شما. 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 أنا قلت شما. ما بتعرفوا. لا لا، رح اقوله ورح تخسروا. لا، شورى. شودة. شما. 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 شم. شماء. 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 عم بتقربوا بس ما عم بتحزروا. شماء. رح اقول هو الاسم. لا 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 لا. أول نقطة من شيماء. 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 أنا كنت عم بقول شيماء. يلا خسرتوا. شيماء. روحي بركي، رح اقول غير حرف. حرف حرف الألف. أليف. أليف. لا، قلتيها قبل شوي. أحلى. أسماء. أسماء صح. ميرا ربحت، ربحت 200 ليرة ميرا. ما بدنا. لا أشيلك، لا أشيلك، لا لا ربحت. ميرا مبروك الربح، ربحتي 200 ليرة. صفقولة. تعالي خدي ال 200. لا كمان لا. ميرا فرجينا ال 200. طيب مبروك. يا بوظة. التحدي الجديد رح يكون على 500 ليرة. مستعدين؟ بس مو اليوم. التحدي الجديد. قولوا لنا حطوا like واشتراك مشان تشوفوا التحدي الثاني 500 ليرة. حطوا like واشتراك. هاي اسلام بالبيت كانت حاطة ارجعوا. هاي اسلام بالبيت كانت حاطة يا وردي يا وردي. عم تحفظها؟ ايه بعدين أسيل. يلا ارقصوها سوا. بعدين اسيل ايه صارت تعمل هيك وهيك وهيك. ارقصوها سوا. يا وردي. انا رح اصفكن. اول شي اسلام من هالطرف، وميرا من هالطرف، وبلقيس بالنص. انا على طول بالنص، انا اللي امسك. يلا ميرا بالنص. ليه؟ لاني انا ربحت. لانه هي ربحت. يلا اسلام تاع هالطرف. 1 2 3. يا وليدي يا وليدي يا وردية الفستان، يا مسيا الفراش، يا زينة الأغصان، يا وليدي يا وليدي. عم تدبشوها وما عم بتعرف ترقص. اسلام بركي مكانك على الديوانة. اسلام بركي، بلقيس بركي. غنوا لها وخلي ترقص. يا وليدي يا وليدي يا وردية الفستان. وقفي رح نغني لك يا وليدي يا وليدي. ولهون بتكون خلصت حلقتنا. إذا عجبكم الفيديو حطوا like واشتراك وفعلوا زر الجرس. Bye.